السلام عليكم اخواتاتي. كما شفتوا في الصورة مصغرة، اليوم ان شاء الله غنخدموا هذه الخديمه اللي كتجي بحال هكا دايرة على الكم، نص كوزة بحال هكا كتجي زيكزاك دايرة. ها انت يا اختي بسم الله، غتجي هنايا في كاينه الملاقيه مثبتة بالفنيت، غديري بناء الغرز اللي هو هذا. بسم الله، ضربي هنا الضربة الاولى في الثوب، ابره النمرة 6 والخيط مبروم على 3 الشعرات، تخرجي بحال هك راس الخيط، كتكون هاد الخويه هادي كتخرجي فيها بحال هكا. شوفي دابا الخيط هو كتشديه بحال هكا باليسر وكتجي ما تبعديش بزاف، كتجي هنايا ضربي وتخرجي هنايا قدامك ياك. دابا الخيط بحال هكا شاداه باليسر وغتجيبين هاد الضريبة وهادي تدخلي بحال هكا الابره. قرب لك الصورة، شتي دخلتي بحال هكا الابره بين هاد الضريبات بجوج، شتي غتشدي الخيط وديريه بحال هكا فوق الابره. شوفي دابا الخيط هو كما كيبان لك شاداه بحال هك، غتجي لهاد العوينة هادي، ها انت يا اختي هادي تخرجي فيها الابره، وشوفي غتخرجي ابره في هاد الدائرة هنايا، شتي بحال هك باش تكون عندك هاد العوينة هادي اللي كتشوفيها كتكون. ها هي تلوحي دابا الخيط فوق اليسار، تجي عاوتاني لهاد العوينة هادي والخيط ديريه فوق الابره بحال هك. ها انت تشدي دابا الخيط بحال هكا بيدك اليسار وتجي لهاد العوينة هادي وتخرجي بحال هكا، تخلي الخيط تمايا وتجي لهاد العوينة هادي وديري الخيط بحال هكا فوق الابره باش يولوا عندك هنايا. غتبقى بهاد الطريقة هادي تيولوا عندك 10 العوينات هنا، عندي ها واحد، ها هي، ها جوج، ها هي دابا الثالثة. المهم غيولوا عندك 10 بنفس الطريقة، غتبقاي بحال هكا. انت خيط جهة اليسار تهزيه وتحطيه فوق الابره بحال هكا، تبقاي دابا شاده باليسار وتجي هنا بحال هكا وتخرجي هنا. هذه هي بناء الغرز شاركت معكم شحال من مرة. نجي لهاد العوينة عاوتاني تخرجي والخيط فوق الابره، تخلي الخيط شاده باليسار، ضربي هنا تخرجي في الدائرة عندك قدامك. نشوف دابا شحال عندي، 1 2 3 4 5. دابا عندي 5، خصني نزيد قد هنا. نجي هنايا بحال هكا، هانتي دابا عاوتاني تدخلي هنا تخرجي هنايا قدامك في الدائرة. كما قلت لك بناء الغرز شاركت معكم شحال مرة، كنعاود بحال هكا بالنسبة للمبتدئات الجداد. هانتي دابا عاوتاني هنايا وبحال هكا فوق الابره، الخيط شاده باليسر، تخرجي في هاد العوينة وتخرجي هنا في هاد البلاصة هادية. نشوف دابا شحال عندي، 1 2 3 4 5 6 7. دابا عندي 7، باقيين خاصيني 3. نص طريقه كتبقى 1 2 3 4 5 6 7 8 9. دابا خاصني 1 1 عشان نحسب نوريكم باش نهضر على 1 2 3 4 5 6 7 8. كما قلت لكم خاصني دابا هنايا نزيد هادي. ها انت يا اختي كما كتشوفي دابا ولاو عندي هنا 10 العوينات. ها انت كندوي على هادي، ها 1 2 3 4 5 6 7 8 9، ها هي 10. شتي ها انت شوفي دابا غديري الخيط بحال هكا، انت بحال غتقلبي ترجعي هنا. شوفي انت دابا الخيط بحال هكايا غتدخلي في الابره بحال هك، تخرجي هنا في هاد الدائرة كاين عندك. ولكن شوفي اش غديري، هاد الخويه هادي هاد الخيط هذا غترديه هنا. ها انت شوفي اش غديري بشوية بحال هك وترديه. ها انت شوفي ترديه بحال هك، جيبي فنيته ما عندهاش الراس كما غتشوفي معايا باش تدخليها هنا. غنجيب فنيته، ها انت شوفي كما قلت لك هنا في هاد البلاصة هادي غادي تدخلي فيها فنيته ما عندهاش الراس اولا برا بحال هك. وغادي تجي دابا شوفي بحال هكا. دابا غتلوحي الخيط لهيه، شوفي غتجي لهاد العوينات. دابا ها هي وحده اللي شتيها قلبتيها هنا رديتيها هنا، ها هي الثانية غتدخلي عاوتاني بحال هكا. تحلت هاد بلاتي، شوفي كما قلت لكم تحلت هاد البلاصة هادي ولات نعاودها نرصيها باش تزكى مزيان. هانتوما الاولى الثانية ها الثالثة. شوفي ها الرابعة، تقربي حنا حدا بعضياتهم، كل غريزة تكون قريبه حدا بعضياتهم، ما يكونش العرض بيناتهم. ها الخامسة، 6، الخيط كتلوحي ليه، ها 7، ها 8، 9، هادي 10. هما هادو اللي قلت لكم 10 العوينات هما كاع ضربنا فيهم. تلوحي الخيط ليه، ضربي هنايا، ما تبعديش بزاف على هادي، ضربي في الثوب. شوفي الخيط كتكون الدائرة هنايا كتخرجي فيها. الخيط درتو طويل مع التصوير، التليفون فوق مني ما حانيش في التصوير. نتوما ديروا الخيط كما العبار اللي موالفه كنعطيكم. ها انت يا اختي غتنقزي دابا هادي، تنقزي هاد العوينة هادي، شتيها؟ نتمنى ان شاء الله تجي واضحة. تنقزي هاد العوينة هادي وتضربي في هادي، والخيط راه كيكون عندك. ها انت تنقزي عوينه وتضربي في عوينه. ها انت الخيط ها هو عندك، شوفي كديري بحال هكا، تخرجي في هاد الدائرة اللي جهة اليسار ديالك بحال هكا، وتمشي في هاد العوينات عادي بحال هكا بهاد الطريقة كما كتشوفيني كندير انا. كنخشي البرا في العوينة والخيط ندير ليه بحال هكا. الخيط هو عندي دابا، غير كندخل البرا في العوينة والخيط نديه بحال هكا. هانتي الخيط في العوينة والخيط، العوينة هنا والخيط فوق منها، ندخل البرا في العوينة والخيط فوق منها. دوك 10 العوينات هما هادو. دابا نحيد هادي باش توضح لكم. هانتي هادي عاوتاني هنايا والخيط فوق الابره. كنجي لهاديك البلاصة، هذيك العوينة اللي كنديرها فيها الابره، شتيها؟ ها هي، ندخلها حتى هي بحال هك والخيط بحال هكايا. ملي كنخدمها بحال هك كما كتشوفي، غنعاود نرد الفنيته اللي ما عندهاش الراس اولا ابره بحال هكا، كنعاود نردها لبلاصتها بحال هكا. دابا عاوتاني كتلوحي الخيط لهيه وترجعي في هاد العوينات بهاد الطريقة هادي بحال هكا عادي بحال هكا. ها الاولى الخيط لوحي لهيه، ها العوينة الثانية الخيط لهيه، الثالثة، وانتي غاده، ها الرابعة الخيط لهيه، ها 5، وما كتنساي حتى وحده، 5، ها 6، ها 7، ها 8. دابا ملي كتوصل للخويط دابا 8، هاد الخويط هذا كديري فيه 2 لانه كتعوضي ديك اللي نقصتي. ها 1، ها 2، 8 زائد 2 هي 10 اللي قلنا. ها انت تلوحي الخيط لهيه، ضربي ما تبعديش بزاف، نفس القياس اللي كضربي هنا تبقاي عليه، ضربي هاد الضربة في الثوب بحال هكا. شوفي دابا عاوتاني غتجي لهاد العوينة هادي، هاد جوج خويطات اللي درتي في هاد الخيط، هاد جوج غرزات غتجي بيناتهم، ضربي الضربة الاولى ياك، تنقزي هادي وتضربي دابا هادي، شتي باش هاد العوينات هادو كيبداو يمشوا بحال هكا بحال هكا، يمشوا معاكسين. غتمشي عاوتاني على هادو نفس الحساب، 10 ديالك هما اللي كتمشي بهم وكتجي بهم، كتمشي بهم عادي الا كنتي كتخدمي عادي بحال هكا. وملي كترجعي هنايا هاد الخيط ديما كديري فيه 2. غنبقى غادية تنوصل لهنا. ها انت وصلتي لهادي، كتحيدي عاوتاني الابره باش تشوفيها مزيان. ها هي ديما هادي كتكون هي الاخرى هنا بحال هكا. ملي كتحكمي فيها وكتخدميها كتردي الفنيته لبلاصتها بحال هكا، وكترجعي عاوتاني بحال هكا فهاد العوينات ها هما 10، تلحقي لهنا تعمري 2، نوصل هنا وانا معاكم. ها انت دابا وصلت لهاد الخويط هذا كما قلت لك ديما كتعوضي ديك اللي نقصتي، كديري فيه 2 غرزات. ها انت بحال هكا. صافي. كضربي هذه لهنايا. هنا نديرو اختي سالا ليك الخيط، مثلا انا باقي هنا عندي باش نوريكم لا سالا الخيط، كتجيبيه كتدفني هنايا هانتي بحال هكا. كاين الاخوات اللي ما كيكملوش الفيديو كيقول لي اختي ما كتوريناش الخيط ملي كيسالي، مثلا هذا هو سالا واخا انا راه باقي فيه، كديري ليه بحال هكا، شوفي بحال هكا باش كتخدمي عليه. نجيب خيط جديد، هانتي خيط جديد، كتجي هذيك البلاصة اللي دفنتي فيها، شتي اللي دفنتي فيها هذا ها هو، كتجي لهنايا فين دخلتي الابره فاش خبيتيه بحال هكا، ها هو الخيط جديد، الراس ديالو كتكون هاد الخويه هادي بحال هكا، شتي كتجي عاوتاني لهادي، ها هي كتبان هاد العوينة هادي ضربتي فيها هاد جوج غرزات اللي مزيان كتقسمي بيناتهم، وكتنقزي وحده وكتجي لهادي، شتي باش هاد العوينات شوفي كيفاش كيوليو. نتمنى ان شاء الله يبانوا لك، هانتي كيبداو معاكسين بحال كما هنايا في هاد الكم هذا، شتي كيبداو يمشيو بحال هك، شتي كما هادو، شتي هادو هما غاديين هك حتى هادو ها هما، شتي كتمشي عاوتاني تكملي لهاد العوينات اللي كيبانوا لك بحال هكا. جيتي لهذه الاخرى حتى هي بحال هك، وكترجعي دابا بحال هكا نفس اللي درتي في الاول كتبقاي غادية عليه، ترجعي بحال هكايا باش تعمري عاوتاني هذاك الخويط، هانتي بحال هكا ما كتنساي حتى عوينه. كما قلت لك كتقاربي بين وحده وحده باش ما تجيكش الخدمة عريضة مهلهله بين الغرزه والغرزه بحال هك، كتقربي هانتي شوفي كتخليه غير فين ترجعي تضربي بين كل غرزه وغرزه بحال هكا. هانتي لحقتي لهاد الخويط هذا اش كديري فيه؟ جوج غرزات بحال هكا ياك، وكتضربي هادي وهادي، نضربي في الثوب نفس القضية. دابا عاوتاني كتمشي لهادي بحال هكا، هادي بحال هك، بين هاد الجوج شتيهم هادو كتضربي بيناتهم، كتنقزي وحده وكتجي لهادي بحال هكا. هادشي اللي كتبقاي غادية عليه حتى كيولوا عندك هاد العوينات هادو، كيولوا عندك 1 2 3 4، هانتي شوفي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 حتى كيولي عندك هذا. شوفي هاد الخطيط هذا كيبقى غادي بحال هكا، كيولوا عندك 9 العوينات. هادشي باش كتبقاي غاده كيولوا عندك هاد العوينات هادو 1 2 3 4، كتبقاي غادية حتى كيولوا عندك 9. نوصل هنا يولوا عندي 9 ونرجع معاك نفس الطريقة، كتبقاي غاده بحال هكا. ها انتم خواتاتي دابا بقيت خدامه كما قلت لكم حتى ولاو عندي هنا 9 العوينات، 1 2 3 4 5 6 7 8، ها 9. ها هي شتيها، ها هي غنعمر فيها حتى هي جوج، هاد الخويط هذا غنعمر فيه جوج غرزات بحال هكا 9 هما هادو، ونرجع هاد الغريزات هنا نضرب فيهم كاملين حتى نوصل هنا. بحال هكا نضرب في الثوب ونرجع عاوتاني لهاد الغريزات. دابا غتشوفوا معايا هاد العوينات اللي هكايا غيولوا يرجعوا هنا. الطريقة كيفاش يرجعوا هنا غنوليو بحال هكا. يعني دابا راجع هنايا كما كتشوفوا هاد العوينات، والحساب كما قلت لكم ديال الغرزات كيبقى هو هو، ما كتزيدوا ما كتنقصوا بحال هكا. شوفي معايا اختي دابا شنو غديري باش هاد العوينات يرجعوا هنايا. قبل ما توصلي لهاد جوج غرزات اللي كاينين في هاد الخويط، قبل ما توصلي لهم كتنقزي وحده وكتجي تضربي بين هادو، كتنقزي وحده هنا في هاد الجهة هادي هي الاولى وكتضربي هنايا شتي بحال هكا باش هاد العوينات كيرجعوا هنايا. هاد 9 اللي جاو هنا كيرجعوا هنا، وكتضربي هادي ما كتنسيهاش، ها هي شتي في كاينه. وترجعي دابا كتعمري كتضربي هذه اللي هي بوحدها هنايا. بحال هكا. هاد الخويط هذا يعني نقصتي وحده كتعمري جوج، ديما هاد الخويط كتعمري فيه جوج، وكترجعي بحال هكا عادي. نتمنى ان شاء الله الشرح يجيكم واضح. الا جاكم واضح دعموني الله لايك الفيديو. بحال هكا كضربي عاوتاني في الثوب، والضربات اللي كضربي في الثوب كيبقاو غاديين بالعبار. هانتي بين وحده وحده، بين ضربه وضربه كتخلي قياس ضربه بحال هكا، قياس غرزه اللي كتخلي بين الغرزه والغرزه، ما كتبعديش، الا بعدتي غيجيك التكماش. هانتي دابا غترجعي عاوتاني هكايا، شوفي وانتي راجعه كما قلت لك قبل ما توصلي لهذوك الجوج اللي كاينين هنا، هادشي قبل ما توصلي لهاد الجوج كتنقزي هاد العوينة هادي، هاد الغرزه هادي كتنقزيها، وكتجي هنا بين هادي وهادي اللي درتي في الخويط كتضربي بحال هكا بيناتهم، كتفرقيهم باش تكون عندك هاد العوينة هادي ترجعي هنايا، هاد العوينة كترجعي هنايا، وكتضربي هاد الجوج اللي هنايا بحال هكايا، وكترجعي كتعمري كتضربي هاد الغرزات عادي ها هما. وهذاك الخويط هذا اللي خاوي كديري فيه جوج. شتي هانتي شوفي دابا هاد العوينات هما بداو كيمشيو، كنبقى نخدم بهاد الطريقة هادي حتى هاد العوينات اللي هك غيولوا عندي هنا، غيولوا 9 عندي هنا بهاد الطريقة. باش كتبقاي غاده ملي كتمشي عادي، ملي كتعاودي تضربي في الثوب وتعاودي ترجعي قبل ما توصلي لهاد الجوج هادو كتخلي وحده هنا بنفس الطريقة اللي وريتك في هاد العوينات هاد الثلاثة هادو. نتمنى ان شاء الله الشرح يجيك واضح. ها انت يا اختي دابا هنايا كما قلت لك 1 2 3 4 5 6 7 8 9 هي اللي غنديرو هنا، هي اللي غديري. ضربتي هنا في الثوب غتنقزي هادي وغتجيبين هاد الخويطات جوج، هاد الغرزات اللي مزينة في الخويط غتضربي بيناتهم باش تولي عندك 9 في العوينات. ها انت شوية جاتني عريضة بحال هكا، شتي كما 9 هي جات هنا على الحافة ديال الثوب، كما هي 9 جات هنا. كتمشي عاوتاني عادي هاد الغرزات بحال هكايا، كما قلت لك نفس العبار هو العبار، ما كتزيدي حتى غرزه باش بديتي دوك بين الغرز باش كتبقاي غادية عليهم. هذه اللي في الراس وكترجعي فيهم بحال هكا. كتوصلي لهذا الخويط هذا كتعمري فيه جوج. شتي ها هي العوينات 9 كملت. كتضربي في الثوب، شوفي دابا اش غديري، كتضربي في الثوب هكاك وكتضربي بين هاد الجوج هادو هكا، وكتنقزي هادي وكتضربي في هادي. علاش؟ باش يبداو عاوتاني هاد العوينات. شوفي معايا هاد العوينات كيبداو يرجعوا هكا، يرجعوا بحال هنا، يرجعوا هاه مرة هاه ومرة هاه، عاوتاني هك. دابا بهاد الطريقة عاوتاني كتمشي عاوتاني هكايا، تعمري هنايا وترجعي ديري هنا جوج، ضربي في الثوب وترجعي تلقاي عاوتاني هاد الجوج هنا عامرين، كتضربي بيناتهم كتنقزي وحده وكتضربي هنا باش هانتي. لا شوفي معايا دابا نزيد معاك حتى هادي بحال هكا. ساهله خصها شوية التركيز. نتمنى ان شاء الله يا ربي نكون توفقت باش نشرح لكم الشرح مبسط. حتى هاد اللون في اللون صراحة ما كيبينش مع الشعه ديال الضوء، ولكن نتمنى يا ربي مع الصورة والصوت اللي كنشرح لكم يجيكم مفهوم. ها انت تضربي هنايا، تمشي في هاد الغرزات عادي وترجعي كما قلت لك عادي، تعمري هاد الغرزات. تلقاي هاد الخويط هذا تعمري فيه جوج كما شتي، ضربي هادي ها هي كتبان، ضربي في الثوب، ضربي هادي العوانات اللي كيبانو، الغرزات اللي كيبانو لك هما ضربي هاد الجوج ها هما مزديين، غضربي بيناتهم وغادي تنقزي هادي وتضربي هادي. شتي الا تلفتي غترجعي تعاودي غير الفيديو من الاول وغادي يبان لك. ها انت دابا هاد التسعود اللي هنايا ها هما تكونوا هنايا، ها هما عاوتاني غيرجعوا هنا، ها هما عاوتاني غيرجعوا هنا، داكشي غتبقاي غادية بحال هكا. ها انت يا اختي كما كتشوفي وانا كنخدم كما قلت لك، وانا كندور كنحول بحال هكا الفنيته. ها انت كتخدمي بحال هكا وانت كتدوري بحال هكا بحال شي دبليج في يدك، كدوري بحال هكا وتثبتي بالفنيت وانت كتخدمي بحال هكا كما بديتي كما كتكملي حتى نوصل ان شاء الله. بقى غادا حتى نوصل لهنايا ونوريكم كيفاش غنزدي هنايا. ها انت يا اختي شوفي فين وصلت هنايا، بقيت غادية كما قلت لك كما كتشوفي. انت كتبقاي غادية كدوري حتى كتوصلي من النقطة اللي بديتي منها، هي هذه. شتي ها انت دابا شنو غديري؟ نقرب الصورة وشوفي معايا باش غتزيدي هاد الخدمة هادي مع هاد الخدمة، هاد الجهة مع هاد الجهة بكل سهولة. ها انت ضروري خص البلاصة تليها هنا، تلي هاد الخيط تليه هنا، ما تليهش هنا، تليه بحال هنايا بحال هاد الجهة كما كتشوفي عندي انا. وشوفي اش غديري، غديري بحال هكا بحال هك، تزيدي الراس على الراس، ما يكونش الفج هنا بيناتهم، ما يكونش واحد الخويه بيناتهم، يكون بحال هكا. شتي وغتجيبي شوفي اختي، غتجيبي هاد الخيط هذا غديري بحال هكا. شوفي غتجي لهاد العوينة هادي اللي في الراس، شتيها هادي اللي كتكون في الراس بحال هكا، تخرجي فيها بحال هك ياك، وتعاودي عاوتاني ها هي البره لتحت عندك، وتخرجي عاوتاني في هاد العوينة اللي كتكون هنا، ها هي شتيها بحال هكا بحال هكا من لتحت، تخرجي في هذيك العوينة بالضبط اللي كتبان لك. ها هي شوفي معايا، ها هي شتي بحال هكا، تعاوني بحال هكا بيدياتك بحال هكا بصبيعاتك، وعاوتاني ديها لهاد العوينة هادي، وتعاودي عاوتاني الخيط ها هو لتحت، وتخرجي عاوتاني من هنا وتجيبيه في هاد العوينة اللي هنا. شتي دي عاوتاني لهاد العوينة اللي كاينه هنا، ها هي تخرجي هنا لتحت، ومن لتحت عاوتاني تخرجي الابره في هاد العوينة اللي كاينه هنا. شتي نتمنى ان شاء الله كلشي واضح لك. شتي ها انت كتخرجي في هاد العوينة ودي لهاد العوينة، الخيط دابا راه عندك لتحت، ها انت ها هو البرة ها هي كتخرجي، شوفي كتخرجي في هاد العوينة اللي كتكون في هاد الجهة هادي، ها هي ما كتفلتي حتى عوينه لا في هاد الجهة ولا في هاد الجهة. انت بحال هكا بشوية، ردي بالك مع الخيط اللي يتخبى لك هنا من التحت بحال هك، ودير البلاصة الاخرى. هادشي باش كتبقاي كتوصلي حتى كتوصلي لهنا لتحت، هادشي باش كتبقاي حتى كتوصلي هنا كما كتشوفي. انت باش ما نطولش عليك هادشي اللي كاين، كتبقاي ديريه هكا حتى كتهبطي لهنايا. ها انت هنايا دابا وصلتي لهنا، ما بقات حتى عوينه. واش غديري؟ شتي ما بقات حتى عوينه هنا فاش تضربي هنا وهنا. ها انت اش كديري دابا؟ الخيط ها هو عندك لتحت، ها هو عندك هنا، غتخرجيه بحال هكا. شوفي غتخرجيه من هنايا، غتخرجيه شوفي في هاد الثانية اللي كتكون هادي، في هاد الثانية اللي كتكون مكففه هادي، خرجيه بحال هكا فيها بحال هكا. شوفي بحال هك، بغيتي نبعد شوية الصورة بقيت مقرباها. ها انت كتخرجيه بحال هكا في الاخر، كتخرجيه بحال هكا، شتي فين هنايا، وكديري ليه عقيدات بحال هكا، تعاودي هكذا بحال هك، تعاودي بحال هكايا في هاد البلاصة هادي. هذا غير الخيط ديال التكفيفه ديال الكم، ما ديش عليه اللي هو هذا، شتي هذا عادي من بعد كتحيديه صافي. عقدتي تما هذوك العقيدات غديري بحال هكا، وها انت كملتي الكم ديالك. وهنا خواتاتي كنقول لكم ان شاء الله تكونوا مأكدين انكم فعلا الجرس ومتبعين القناة باش ان شاء الله يوصلكم الطريقة اللي غنزوق بها ان شاء الله. شي كيجي هذه الطريقة ديالو ان شاء الله، بقى لي غير الزواق غادي نزوقو ان شاء الله، وغنوريكم حتى كيفاش تفينيو هذا الشيء هذا، كيفاش ديروا ليه تكفيفه وتفينيو ان شاء الله. هذا اللي كاين اخواتاتي، نتلاقاو ان شاء الله في الزواق. مع السلامة، وما تنساوش ليا les likes الى عجبكم الفيديو بطبيعة الحال.